بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الفليكس شرينك. في البداية خليني أفهمك الفكرة ببساطة. فليكس شرينك الديفولت إلها واحد. طيب أنا في عندي 3 صناديق، صندوق رقم 1 2 3. بدي أصغر البراوزر شوي، فصار هسا البراوزر على نفس قد الصناديق. يعني مثلا لو كانت هاي 200 وهاي 200 وهاي 200 ومجموعهم 600، فصار هسه البراوزر صغرته لعند 600 بكسل. ايش فكرة الشرينك؟ حكيت له هون فليكس شرينك 2، يعني الصندوق الأول الفليكس شرينك له 2. متذكرين اللي أخذناها في المحاضرة السابقة اللي هي الجرو، فليكس جرو؟ شو كان فكرتها؟ لما حكيت مثلا فليكس جرو 2 معناته الصندوق الأول يكون ضعف الصندوق الثاني والثالث. لما كنت معطي مثلا فليكس جرو 1 1، هي أخذناها في المحاضرة السابقة. الفليكس شرينك عكس فليكس جرو، هي بتقلص، ومعنى الشرينك هي الانكماش. يعني لما بلش هسه أصغر البراوزر، صندوق رقم 1 راح يصغر ضعفين الصندوق رقم 2 و3. طلع هسه معي، لو حكينا إنه صندوق رقم 3 و2 عرضه 100 100 100، فمعناته صندوق رقم 1 قديش انكمش؟ الضعفين، معناته 50. لو بدي أصغر كمان، فأنت هسه أكيد انتبهت إنه الصندوق رقم 1 اتقلص أكثر من الصندوق رقم 2 و3. طيب ليه؟ إنه الاثنين وثلاث الديفولت إلها 1، أما الصندوق الأول حكيت له 2 تتقلص بضعفين، لو قلت له 3 أضعاف تتقلص. وهي هاي فكرة الفليكس شرينك. أتمنى تكون فهمتها، وعشان نتأكد إنك إذا فهمتها 100%، تعال نطبقها مع بعض. هذا الفيديو برعاية المبين أكاديمي، قدم دورات عن بعد في مجال البرمجة والجرافيك ديزاين. لمعرفة المزيد عن الدورات المقدمة راح تلاقي اللينك في الديسكريبشن. أنشأت لك فولدر جديد 61 شرينك، وبداخله في عندك اندكس، ونفس الإكزامبل إحنا أخذناه سابقا، يعني ما في ولا أي شيء جديد. الأطفال تشايلد 1 وتشايلد 2 وتشايلد 3 أعطيتهم فليكس شرينك 1، فليكس شرينك كمان 1، وفليكس شرينك كمان 1، يعني 3 أطفال أخذوا إيش؟ الديفولت. أنت كتبته أو ما كتبته هي أصلا الديفولت. تعال نصغر شوي، بيصغروا بالتساوي قاعدين. حلو. لو حكيت له سأصغرها هيك بالضبط، يلا. لو حكيت له مثلا الصندوق الثالث بده يتقلص ضعفين الصندوق الأول والثاني، شوف كيف؟ ركز لي على الصندوق الأول والثاني والصندوق الثالث. الصندوق الأول والثاني هو أكبر من الصندوق الثالث. لو حكيت له 3 أضعاف، طلع كيف قاعد بيصغر أكثر، صغر أكثر، صح؟ لو حكيت له 4 أضعاف، فقاعد بيتقلص بشكل أكبر، بيتقلص 4 أضعاف عن الصندوق الأول والثاني. لو حكيت للصندوق الأول أنت كمان تقلص بضعفين، أكيد انتبهت إنه الصندوق الثاني صار هو أكبر، صح؟ أكبر من الصندوق الأول، وكمان أكبر من الصندوق الثالث. الصندوق الأول أصغر بضعفين من الصندوق الثاني، والصندوق الثالث صار أصغر ب4 أضعاف من الصندوق الثاني. فأتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. متى إحنا بنستخدم الشرينك؟ لما أنا مثلا تصميمي راح يصغر مثلا على الموبايل، لقدام هتعلم الرسبونس اللي حكينا عنها كثير. أبني تصميم للموبايل، معناته أكيد تصميمي راح يصغر. لما تصميمي يصغر، فأنا بكتب هون الفليكس شرينك عشان إيش؟ يتقلص معي. راح يكون تطبيقات إلها كثيرة إن شاء الله في المستقبل، لكن أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. خلينا نسوي ملخص سريع عشان ننهي المحاضرة. الفليكس شرينك الديفولت إلها 1، ولما تزود الريفلكس شرينك عن 1، يعني مثلا صارت 2 3، فأنت قاعد بتحكي للصندوق اصغر ضعفين الصندوق مثلا الثاني والثالث. يعني على سبيل المثال، لو خلينا الصندوق الأول ضعفين، والصندوق الثاني 1، والصندوق الثالث برضو 1، بهذا الشكل. هتطلع هسه لما أصغر، فالصندوق الأول صغر ضعفين الصندوق الثاني والثالث. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.